والآن مع نشرة الأخبار من 9 مساء نقدم لكم نشرة الأخبار. فلقد انتشرت حاليا الكذب في العراق، ونريد من المخترع مصطفى ستار بأن يخترع لنا الجهاز الذي يكتشف الكاذب. نناشدك من هذا المكان يا أخ مصطفى بأن تخترع لنا جهاز الكذب في أقرب وقت. خوي، جاي يطالبون من يمك مود تخترع لهم اختراع ما كذب. ما بقى شيء وانا راح اخلصه. هذا جت الفكرة هي اللي ببالي وحاولت اوصل، وان شاء الله اليوم اكمله. يلا قوم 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 بعد، خلينا نقوم اخلصه على مود بعد ما حد يحمى علينا. شوف هذين الادوات اليوم اللي راح استخدمهن: يده، بلايس، وعصارة، عصارة ما سوى فون، جوزي، وكفر ما دوز من كفر لفك ان شاء الله. ما PSP. ما PSP وموت مكسر، اذا موت ما مكسر نكسر خوش، واذا نفيس فحص بس كلها مالتك مكسوره، اذا مو مكسورة ما يشتغل. كلها مكسر. اي كلها مكسرة، روح حتى مكسرة. شوف، راح ارسل لك الجهاز هسه هنا وشنو الفائدة مالته، خوش؟ هذا الجهاز خوش، وهاي الدقمه خوش، وهاي العصاره. شو اسمه؟ جهاز؟ اسمه بدعت امك لا تحمي عليه. خوش؟ هذا جهاز خوش؟ وهذا انت هنا اقرع وجهك مدعبل خوش؟ وهذا انت هنا راسك مدعبل خوش؟ شنو وين؟ شنو هدته؟ اي هذا انت خوش؟ وهذا اني، هذا اني خوش؟ هنا راح اقول مثلا تكذب علي، راح تقول انا شعر طويل، انت ما كذبت انت اقرع، شنو وين؟ الجهاز ايش راح يسوي؟ راح توصل لك الضباط لان انت حميت علي خوش؟ ايش راح يسوي؟ الجهاز وظيفته يرفع ايد، شو يسوي؟ خوش؟ يضربك راشدي، شو يسوي؟ يضربني راشدي. اي يعني اي واحد، مو بس انت، يعني اي واحد يكذب يرفع ايد من وحدها ويضربه بعجب، خوش؟ بس شنو؟ شوف هسه انت مو كذبت؟ ايش راح يسوي؟ راح يجي لنا راشدي بوجهك، خوش؟ هذه الوظيفة مال الجهاز، هسه شنو وين؟ نكمل الجهاز مالتنا على مود نشوف شغلنا، يلا تلزم صبورك. هذا الجهاز هسه ما بقى شيء، بس اضرب البرغي. عبالك الاختراع فد شيء سهل مو؟ ولك هي بس هاي العصاره مال ما سوى فان تكلفتني. هسه الجهاز اكتمل. تشوف هاي الدقمه؟ ايه اشوفها. اكو احتمالين. يا اما ينفجر علينا ويسخن وجهنا، ويا اما الاحتمال الثاني شنو؟ ننجح والله يوفقنا، سمعت؟ وحتى اذا انفجر علينا راح اعيد المحاولة لحد ما انجح، سمعت؟ النجاح يراد له محاولات، خوش؟ يلا هسه راح اتقرب ايش؟ قول يا الله. يا الله. شنو؟ البطرون! جسمي خو ما بي اصابات قضية. انفجر علينا الجهاز. هاي شنو هاي موده؟ ام العود. ام العود. العود ادفع اخو ما مفجر علي الجهاز. انا لازم اخترع الجهاز مرة ثانية وارجع اعيد المحاولة، ما راح امل. اينشتاين ايش قد؟ والله خليني اتذكر. هواي فشل، انا همين من حقي افشل. شنو؟ بس اللي اسوي الجهاز وارجع اعيد المحاولة. خوش؟ شنو البطرون؟ يلا ان شاء الله. نوب ركب غير عبي دام النوم. سبب انفجار الجهاز بالمحاولة الأولى أعتقد هاي الخريطة ما خليتها مع السلامة. المدرسة. الله وياك. دير بالك تشرد من المدرسة، الجهاز ترى ما راح يكمل. صار. ايه عاد عبالك ما اسوي. الا خلي يدي تنطبع على خلقتك. ايه هذا نضرب لك خارطة من هنا. سهل. وهسه هذا الاختراع اكتمل، الف الحمد لله والشكر. شوف اشتغل ويطفى. شنو المشكلة؟ هذا ما عندنا اي مشكلة ان شاء الله. طيب هسه فن اللي يحمى علينا بعد. انا راح اشوف الاختراع لمو وارجع. احلى شاب اليوم من المدرسة. ابشرك يمه، الجهاز كملته. عافية بابن السبع. لعبت ايش عبالك وياي جو صار مخترع؟ اقول لك شو اخوك تاخر من المدرسة. هذا جي. ها يما انا جيت، اعذريني تاخرت. ما رخصتك يمه، خلينا اشوفه كذاب ولا بالجهاز. تعال تعال بسرعة تعال. شلون اخوي؟ انا بيك. انت قلت لي وين كنت؟ بالمدرسة. راح اشغل الجهاز. ايه. راح اشغله. اذا تكذب الجهاز من وحده يرفع ايدي ويحبسك راجلي. اذا ما كذبت، اذا راح نعرف انت تحكي صدق كنت بالمدرسة ما راح يدق والله الجهاز. كنت بالمدرسة. لا تحلف لا تحلف. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم. وين كنت؟ بالمدرسة. كذب علينا مو؟ شوف هاي ام سليم قال شلون كان مصطفى طالب يحب المدرسة وشلون كان مشتهي. كذبني جواد فضحني.